وسهلا حبوباتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين. كنتمنى انكم تكونوا بالف خير. اول حاجه غنقول لكم البنات، بغيت هاد لا فيديو كلشي يستافد منه لان فيه صولد وصولد زوين. اللي عندها شي صاحبتها عايزه عليها شي خصها قبل ما تفرج بارطاجي، دير لايك وتخلي كومونتير، كان زوين ولا كان خايب كنستافدوا منه كومون. المهم كما عودتكم دائما البنات كل جمعه كنحط لكم بيجامات باثمنه غزاله، وهاد المره غنبداو ب 30 درهم كيف ما كتشوفوا. هاد البيجامه هادي اللي كنجيبها وكنعاود نجيبها لان تحت الطلب ديال الناس وكيبغيوها بزاف. 30 درهم البنات ماشي ثمن حتى 1 كيلو ديال مطيشه، تاخدي بها بيجامه وتفرحي مول الدار. كتجي بلا دونتيل كولفي وبتفتيحه في الجنب، فيها الغوج، فين هو الغوج؟ فيها لورانج، فيها المارون بوردو وفيها الغوز. لا طاي ستوندار والثمن 30. هذا البنات هاد الموديل الثمن ديالو 30 درهم، جد مناسب، فيها ثلاث الالوان، السيال الالوان السيال والكوراي، وفيها حتى ميكي ماوس. لا طاي ستوندار، وغنعاود ناكد لكم الثمن 30 درهم. وهاد المره البنات عندنا هاد الموديل ديال الخيط اللي كيجي زوين وسامبل، فيه فري فريت حتى هو ب 30 درهم. لا طاي ستوندار، فيه لورانج، فيه السيل وفيه البيج. عندنا الموديل البنات حتى هو اسبور كيف ما كتشوفوا، فيه الباكس باني، فيه الخضر، فيه الفخ وفيه الكوراي. لا طاي ستوندار الثمن ديالو 30 درهم. وما نساوش واحد يهدم عنده في لي كولور، وحتى شفتات كيجيو في الاحمر شي حاجه زوينه. فيه حتى المختادين والكرونا ولا البوردو ولا كيف ما شفتوه هو هذاك. اللي بغات شي حاجه البنات سكريني تكوشي وتلك الارقام اللي كتشوف في لا فيديو. مرحبا. كاين هاد كنيديره حتى هي لا ماتيير ديالها ديال الخيط، كتجي غيي، فيها الغوز بيبي والبركاكي، فيها السيال وفيها غير جوج الالوان. لا طاي ستوندار والثمن 30 درهم البنات. الكود برومو ديال اليوم بالصحه والراحه. انا البنات على الزربيه ديال 80 درهم، اليوم عندي يسرا مود غير ب 30 درهم. اللي ما عجبتو فقصو بالصحه والراحه، اختي لبسي وعاودي لبسي. ثمن وحده دي جوج حتى ثلاثه اللي بغيتي ماشي مشكل. فيها شي 3 في 3 6 وجوج هي 8. انا غنوريكم وحده وحده. فيها البيض، فيها الفيولي، فيها الكوراي وكاينين الوان اخرين. كتيمات الالوان البنات ديال الزربيه، لورانج، كحل، مدادي او البلو فوا، الاحمر والصفر. لا طاي ستوندار والثمن 30 درهم. مع اول موديل ديال 50 درهم البنات عندنا هذه الميدي كيف ما شفتوها، كتجي مفرفره من تحت. لا طاي ستوندار، السماطي ديالها غلاط والثمن ديالها 50 درهم. فيها الغوز، فيها البيج وفيها النوار، ثلاثه الالوان. عندنا هاد اللوحه الفنيه البنات كتجي كناديره زوينه وبارده بزاف ديال الخيط كتشرب العرق. فيها لي مونش برانسيس، بالنسبه للالوان فيها ثلاث الالوان، فيها البوردو، فيها الخضر وفيها المارون. لا طاي ستوندار والثمن دائما 50 درهم. عندنا البنات هاد البيجامه هادي او ميديا، فيها بريده الوسط بسميطات. اشنو سميتها الموديل ريحان؟ غاوتي فان كليف. صافي دخلات مع الحرفه ديال بلاكيون. الفان كليف البنات اللي بيجوا فان كليف كتعاود كيكونوا بحال الوريده. الوغ فيها الكوراي، فيها النوار وفيها البيض، ثلاثه ديال الالوان. لا طاي ستوندار والثمن 50 درهم. عندنا الموديل حتى هو اللي كيجي السماطه ديالو او لي مونش ديالو عران، وفيه السيور على بغيتي تجمعيهم ريحات فوالا يوليو مجموعين. بغيتي تخليها كتخليها. لا باز او الارض ديالها دائما كتكون بلون كاسي، والوريدات كاين الكري كاين المارون وكاين المختلطين. الثمن 50 درهم. لا طاي ستوندار الثمن ديالو 50 درهم. لا طاي ديالو ستوندار، لي مونش ديالو بحال اللي قبل منه، بحال الموديل اللي قبل منه. كاين الحمر، فيها السيال وفيها البوردو. البنات تهليت فيكم بلي مارك. عندنا لوي فيتون على هاد الشكل هذا، فيها الموف، فيها الزرق، فيها الاحمر. لا طاي ستوندار والثمن ديالها شحال؟ 50 درهم. وما تعزيهم بالصحه والراحه. دائما 50 درهم البنات. هاد المره عندنا الميديا كتجي فلوري بالبيض، كاين فيها الاحمر، فيها البلو مارين وفيها الموف. لا طاي ستوندار الشكل ديال الكتيفه ديالها او ديال بحال اللي قبل منها والثمن 50 درهم. عندنا البنات هاد الموديل اللي كان 70 و 60 و 80، اليوم عنده يساوي غير ب 50 درهم. فيه الموف انوي، فيه البيض وفيه البلو فوا. لا طاي ستوندار الثمن ديالو 50 درهم ولا ماتيغ ديال الخيط. هادي البنات كبار ديال الالوان ديال بيجامات الفراشه، فيها البلو فوا الصفر والاحمر. لا طاي ستوندار والثمن دائما نفس الموديل ديال الفراشه البنات، غير هادي فيها ديك شجره الحياه، هذيك شجره الحياه، فيه العودان، فيه داك الشيء،
فين بغا يدير عيشه وفين بغا يدير كلشي. المهم 50 درهم فيها الكحل وفيها الحمر وفيها الزرق وفيها الوان اخرين، ودائما غير 50 درهم. تتمه الالوان البنات السيان والصفار والموف انوي، ثمن 50 درهم ولا طاي ستوندار. جينا البنات لهاد الميديا شانيل كتب في الالوان في القدام بحال كتختلف في شانيل وفي الظهر. فوالا فيها الكوراي فيها الصفار وفيها الزرق، لا طاي ستوندار والثمن ديالها 50 درهم. عندنا البنات الموديل ديال الزرافه كيجي غير بالبيض والكري، لا طاي ستوندار الثمن ديالو 50 درهم. لون واحد نو باردون، فيه الحمر وفيه الغوز. فين عرفتو الحمر والغوز؟ بابيون. باش عارفه زرافه ماشي زرافون. والثمن 50 درهم. عندنا البنات هاد الموديل ديال الرخامه ديال جنيش، الثمن ديالو 50 درهم. لا طاي ديالو ستوندار، فيه سيال فيه فيغ وفيه فيه سيال فيه الفيغ كاكي وفيه الفيغ او. لا طاي دائما ستوندار والثمن 50 درهم. عندنا الموديل هذا البنات كوطون 100% فيه لي بونبون في الجناب بلي كلهم الكتريك، لون واحد، لا طاي ستوندار والثمن ديالو 50 درهم ميكي ماوس. عندنا البنات هاد الكسيوه هادي من 38 حتى ل 56، يعني حتى اللي غليظه غتلبسها واللي ضعيفه غتلبسها واللي رقيقه غتلبسها. لا طاي ستوندار لا طاي ستوندار ياك راه قلت من 38 حتى 56. انا بديت كنشوف والله الا بغيت نقول حتى 150 باش تبقى فيها، بغيت نقولها انايا قلت هذه من 38 حتى 56، يعني من 38 حتى 56 توقي هذاك وانايا يسرى باش تعوق فيها وغا 50 درهم. ولو كتقولها 30 غنقول 30 هذا الوقت عادي ماشي مشكل. الثمن ماشي صغير، الثمن البنات 50 درهم ولا طاي من 38 حتى 56 بصراحه. جينا البنات لهذا الموديل هذا اللي كيجي فلوري ديال القطن زويون، فيه واحد البابيون تحت السيفات، فيه المقتدل، فيه السيال وفيه الكوراي، ميديوم دوبل اكس ال والثمن ديالو 50 درهم. دائما البنات 50 درهم. وعندنا هذه المره الدبدوب ديال لوي فيتون، كاين بالزرق كاين بالكوراي وكاين بالخضر، لا طاي ستوندار والثمن 50 درهم. وكاين هذا الموديل حتى هو ديال هالو كيتشي، فيه المقتدل فيه الكري وفيه الكوراي، لا طاي ستوندار والثمن 50 درهم. كما قلت لك كيعيبوا فيها موتشينو موسكينو. المهم هاد الموديل هذا البنات الثمن ديالو 50 درهم. انا كتبان لي فيه مينيمونسي اللي عاطيه بزاف، فوق كيجي اسبورت كيجي غير كتجي ميديا طويله كوراي كري والثمن ديالها 50 درهم، لا طاي ستوندار. عندنا البنات هاد البيجاما غوتشي ميديا كما كتشوفوا كتجي طويله، فيها غير هاد لاكولور هذا لا طاي ستوندار والثمن ديالها 50 درهم. هاد البنات طويله ديال زربيه، هذه بيجاما او غاندورا فيها الكوراي فيها الروج فيها الفيولي وفيها الابيض، لا طاي ستوندار والثمن ديالها 50 درهم. الناس هاد الكريديرا بيضاء ولا دونت اللي فيها زويونه فيها ديك الشويشه وعريضه دو بليس، يعني كاع اللي طاي يلبسوها. دائما كتكون بلون كاسي فيها السيال فيها الحمر وفيها الخضر، لا طاي ستوندار والثمن ديالها 50 درهم. نفس الموديل البنات غير الديزاين مختلف. البيضه راه هي بيضه ديال الصيف وديال الخيط، لا طاي ستوندار الثمن ديالها 50 درهم، فيها الكوراي فيها الموف كيحمق وفيها البوردو، ثلاثه الالوان. جينا البنات لهذا الموديل هذا اللي فيه جويد في الجنب بالكبيلات، كيجيو مخطط فيه الفراشات شي حاجه زوينه، دائما تيكون مكرني بالبيض والكري، فيه الخضر فيه الزرق وفيه الحمر، لا طاي ستوندار ثمن 50 درهم. وما ننساوش فيه حتى الكوراي. جينا البنات الكنادر ديال 80 درهم و100 درهم، عندي ثمن اليوم غير ب 50 درهم بالصحه والراحه. كيبان لي بحال فيها النمر بالنوار والكري، كيبقاو كامل نفس الكولور اللي كتبدل غير الالوان ديال الوريدات، كاين لورانج وكاين المارون وكاين الزرق، طاي ستوندار والثمن 50 درهم. جينا البنات لهذا الموديل اللي كنا درناه في عيد الاضحى وما بقاش وكلشي بقى كيجيو كيسول عليه، ها هو جا ثاني غوتشي كيجي قصير من الفوق والسروال ديالو كيجي مقبوط، لا طاي ستوندار والثمن ديالو 50 درهم. بالنسبه للالوان كيبقى كيتبدل غير الالوان ديال السروال، فيه البلو غوا فيه الفيغ او وفيه الكوراي احمر، الثمن دائما 50 درهم. نفس الموديل البنات كيبقى السروال هو اللي كيتبدل غير الفوق فيه عندي كيف ما كتشوفوا بالخمسه والخميس،
ثمن 50 درهم. لا طاي ستوندار الالوان البلو روا، الحمر، المورتاديل، الفيغ او والجري بالكوفاي. دائما البنات نفس الموديل. جينا هاد المره ديور كيف ما كتشوفوا ديور زعما ديور اللي سباتها حنا الفان والسلطان. عندنا البنات كيف ما كتشوفوا الالوان 4 او باردون 5 الالوان. كاين الزرق، كاين الكري، كاين الاحمر، كاين الكوغاي، كاين الباغ. لا طاي ستوندار والثمن 50 درهم. دائما البنات في 50 درهم. دابا دخلنا البونطالون كور كيف ما كتشوفوا ديال لا مارين، شي حاجه زوينه. لا مارين بازا في الغوز، في الاورانج وفي الكوغاي. كيتفاعل ديال الالوان. لا طاي ستوندار والثمن 50 درهم. عندنا البنات هذا الموديل هذا كيف ما كتشوفوا كيجي طويل، جا بعدو حتى الركبه بالكولون ديالو. بغيتي تلبسيه ميديا، بغيتي تلبسيه بلا كولون، بغيتي تلبسيه كولون كيجي زوين. فيه الاورانج، فيه الفيولي وفيه الغوز. 3 الالوان. لا طاي ستوندار والثمن ديالو 50 درهم. عندنا البنات هذا الموديل حتى هو ب 50 درهم. فيه الكولون اسبوري والفوق اسبوري هادو فيه بابيون في الجنب. لا طاي ستوندار الثمن 50 درهم. بالنسبه للالوان فيه الفيغ اوليو ستار دوحه، فيه الزرق، فيه المورتاديل، فيه الكوغاي وفيه البوردو. 5 الالوان والثمن 50 درهم. وصلنا البنات الفيديو شورت. شوفوا هاد الفيديو شورت كيجي ديمي مونش نعطيكم. فيه الفيرداتشي وفيه الجويبات وفيه حتى من الجناب الشورت. بالنسبه للالوان ديالو فيه الوان ديلافي، فيه الموف الخضر، فيه الزرق المطار، فيه الخضر والغوز. 3 الالوان. لي طاي ستوندار والثمن 50 درهم. عندنا البنات هذا الموديل هذا بالسروال كيجي فيه باندا من تحت مكرشه وميكي ماوس من الفوق. الستيل او الشكل اللي كاين في السروال هو اللي كاين في لي مونش. وفيه جويبات، فيه الغوز، فيه البوردو، فيه الكوغاي. لا طاي ستوندار والثمن ديالو 50 درهم. عندنا البنات هذا الموديل اللي اسبور كيجي زوين في اللبسه. وبالنسبه للمونجيل عنده سمطه غليظه. فيه البيض البوردو، فيه البيض الكحل وفيه البيض بلو مارين. لا طاي ستوندار والثمن ديالو 50 درهم. وصحابات عايشه فيه الكم ها موديلكم. وعندنا هذا الموديل تاوغي هذاك البنات اسبور هذا غير فيه الخضر الكتريك والبيض، فيه الكري بالكحل، فيه الفيولي بالكري، فيه المارون بالكري وفيه البلو مارين او البلو غول بالكري. لا طاي ستوندار والثمن ديالو 50 درهم. قلنا البنات لهذا الموديل هذا اللي فيه زواقات كتختلف. انا غنفهمكم كيفاش. عندنا الموديل هذا اللي فيه شوف الشورت ديالو نفس الستيل اللي في الجويب. عندنا هذا الموديل اللي بالكري، الجيب ديالو فيه نجيمات والشورت تا هو نفس الشكل. عندنا الموديل هذا اللي في بلون كاسي او في المارون، الشورت بحالو بحال الجيب ديالو 3 الالوان او 3 اشكال. الثمن ديالو 50 درهم. لا طاي ستوندار. مع اول موديل في 80 درهم. البونطاكور فيه هادو 3 يعني ديزاينات لي الوسط مختلفين. كيبقى غير الشكل ديال البيجامه كيبقى نفس الشكل. السروال ديالو او البونطاكور ديالو فيه واحد بابيون جنب مفتيحه. كاين بالفوشيا غوص فوشيا، كاين بالفيغ الكتريك وكاين بالمورتاديل. لي طاي ميديوم دوبل والثمن ديالو 70 درهم. 80 درهم باردون. اول موديل 80. عندنا البنات هذا الموديل هذا 3 البياسات او 3 بياس او 3 قطع. فيها البودي عالمه، فيها الفوق وفيها الشورت ديالها من ميديوم حتى للدوبل اكس ال. فيها الحمر، فيها الكري وفيها الزريق وغير 80 درهم يا لالا. هذه هي الشكل او الموديل او الكسيوه من الكسيوات اللي كيعجبوني. فيها مكرشه الوسط بلاستيك وفيها بابيون. بغيتي تلبسيها هكا كول باطو تلبسيها، بغيتي تجمعيها جمعيها كتجي زوينه. لي طاي من ميديوم حتى للدوبل. الثمن ديالها 80 درهم. فيها الموف، فيها البلو غوا وفيها الفيغ. وصلنا البنات لهاد البودي شورت ديال الفياله. فيه جويب الديكو ديالو او الفيديو ديالو. بالنسبه للالوان 3 الوان، فيه الزرق، فيه المقتدر وفيه البوردو. الثمن ديالو 50 درهم. ولا طاي ستوندار. دائما البنات البودي الشورت عندنا هاد الشكل هذا كيجي الفوق اسفور والشورت ديالو فيه واحد دبدوب في الجنب او باندا. بالنسبه للالوان كاين الفيغ او بالكري، كاين البوردو بالكري وكاين الكوغاي بالكري. 3 الوان. لا طاي ستوندار والثمن 50 درهم. هذا الموديل اللي فيه ميني ماوس بالشورت ديالو الفوق ديالو كيكون بين الشورت ديالو كيكون بالالوان. كاين الغوز،
كاين السيال وكاين الكري، لا تاي ستاندار والثمن 50 درهم. جينا لهاد الموديل البنات دومي مونش ديال النمر المقنع من لا تاي ستاندار جو كخوا ميديوم من ميديوم حتى دوبل اكس ال، الثمن ديالو 50 درهم وفيه الجوير في الجنب كيجي كيف الفوق كيف لتحت ديزاين واحد. باقينا البنات البودي شورت، الشورت كيبقى لون واحد والبودي فوق هو اللي كيتبدلو. شوف راه كخوا وريد من اللور كيدير الشكل ديال البودي. هذا ستاندار ثمن 50 درهم. بالنسبه للالوان فيه السيال حتى هاد اللون غنسوقيه بالسيال فوالا، وفيه الموطاف 3 الوان. اخر موديل البنات في 50 درهم اوكي، فيه 2 الوان، فيه الزرق وفيه الغوز، ثمن 50 درهم ولا تاي ستاندار. عندنا ميكي ماوس متكي على الخبزه كيف ما كتشوفوا ناعس مسكين. فيه الغوز بيبي، فيه السيال، الغوز شويه مغلوق، دومي مونش ماشي دومي مونش، دومي سكيزون من الميديوم حتى للدوبل اكس ال والثمن ديالو 60 وهذا اول موديل البنات 60 درهم. عندنا الموديل البنات الثمن ديالو 60 درهم، لي طاي ديالو من الميديوم حتى للدوبل اكس ال كيجي سامبل وفيه دونتيل في لو كول، الكول ديالو كول في ودائما 60 درهم. بالنسبه للالوان في البلو غوا في البلو مارين، في الاحمر وفي البلو كالمار. عندنا البنات هذا الموديل هذا من الميديوم حتى للدوبل اكس ال، الثمن ديالو 60 درهم. لي تريكو كاملين كيكونوا بالبيض والسير هو اللي كيختلف. عندنا فيه الكورايل الكري الغوز 60 ولي طاي من الميديوم حتى للفوق. عندنا البنات هذا الموديل هذا اللي السير نديرو فيه قليبات وكيجي مقبوط والفوق كيجي سامبل بقليبات بالجنب في الجنب حتى الصدافه ديالو كيجي على شكل قليبات. فيه البوردو فيه الغوز وفيه البلو مارين ميديوم دوبل ثمن 60 درهم. عندنا الموديل حتى هو البنات كيجي بحال شكل كروازي بالبونطاكور، فيه المختدر فيه الزرق وفيه الكوراي، لا تاي ستاندار والثمن ديالو 60 درهم. نديرو الشوط كيف ما كتشوفوا البنات واحد لكم فيه بصراحه غزاله. بالنسبه للالوان ديالو فيه غير الكري الكري المختدر ميديوم دوبل. الشوط ديالو كيجي استرو والفوق كيجي مكبوط مدسدخ والثمن ديالو 60 درهم. كاين هاد الموديل البنات حتى هو دومي دونك كيف كتشوفوا فيه قطيطه، السوال ديالو اسبور، فيه الكوراي، فيه الكري الاحمر وفيه الغوز بالكري ميديوم دوبل اكس ال والثمن ديالو حتى هو 60 درهم. جينا حتى البنات البونطاكور ديال 60 درهم. كاين هاد الموديل هذا كيف ما كتشوفوا السوال فيه نجيمات وقليبات والفوق كيجي فيه اي قليب لوف يو بجوج صديفات الفوق دومي مونش، فيه الاحمر والزرق، فيه الزرق والغوز وفيه البيض بالاحمر ميديوم دوبل والثمن ديالو 60 درهم. كاين البنات هذا الموديل تا كيف ما كتشوفوا اللي كيجي الفوق غيي والسروال ديالو فيه القليبات. بالنسبه للقليب لي لوس كيجي نص شكل القليبات اللي في السروال والنص بلون اخر بلون ديال القليب. عندنا الزرق بالكحل، عندنا الغوج بالزرق وعندنا النوار بالاحمر، 3 الالوان من الميديوم حتى للدوبل اكس ال والثمن دائما 60 درهم. دائما البنات في الدومي سيزون عندنا مينيموس في الجنب تيكو كيجي سامبل بالكميمات والسوال اسبور من الميديوم حتى للدوبل اكس ال، ثمن 60 درهم. فيها السيال فيها الاحمر وفيها الغوز بيبي. بالنسبه للوكول فيه لابوند اللي كاينه او الشكل اللي كاين السروال كاينه في لابوند ديال الوكول. جينا البنات الموديل ديال السروال الخيط كيف ما كتشوفوا فيه 2 الوان، فيه بلو مارين بلو روا وفيه الكوريل والبوردو، لي طاي او باردون لا طاي من الميديوم اكس ال، ثمن 60 درهم. ما نسيش واحد الجويب هو اللي عطي واحد يعني شكل رائع للبيجامه صحه وراحه. هذا البنات اخر موديل 60 درهم، بيجامه طوادي الفوقاني ديالها بصديفات والسروال ديالها كيجي سامبل وبارد من الميديوم حتى للدوبل اكس ال، فيه الغوز فيه المارون وفيه الكوراي بجويب في الجلد. اول موديل 70 درهم البنات، كسيوه بالبونطاكور ديالها كتجي زوينه، فيها الكحل السيال فيها وريدات بالغوز. المهم انا غنقول لكم الالوان ديال البونطاكور حسن بيها، فيها الكحل فيها البيض وفيها الكري. طيب ستاندار الثمن ديالها 70 درهم. تقدر تلبسها كسيوه بوحدها وتقدر تلبسها مع البونطاكور ديالها وعندك. رجعنا عاوتاني للموديل ديال السروال ديال الخيط، وهاد المره في داك الفليسات من الفخيط. الوغ ولكن كنشوف واحد الحاجه بلي السروال هنا غيب بجوج وهنا بلي كارو، في الفير في البلو مارين وفي الغوز ميديوم اكس ال والثمن
70 درهم. جينا البنات بيجاما ديال الصدافي ديال ميكي ماوس، الفوق كتجي غيي والسروال كيجي فيه ميكي ماوس. اللي كيتبدل فيه هي ديك السينته اللي كاينه الوسط ديال الصديفات واللسان ديال ميكي ماوس. عندنا الكري، عندنا الزرق وعندنا النوار ميديوم دول والثمن ديالها 70 درهم. جينا البنات الكرون طاي من اكس ال حتى ل 4 اكس ال بيجاما دومي سيزون، فيها الكري فيها الغوز وفيها السيال والسروال كله بلي بابيون، الثمن ديالها 70 درهم. كنعاود نقول لكم بلي لا طاي راها كرون طاي. عندنا البنات هاد الكندوره كتجي طويله فيها الستراس خضر بالطرف. بالنسبه للالوان فيها الخضر فيها البيض فيها الغوز بيبي وفيها الغوز مغمور. لي طاي من الميديوم حتى الدوبل اكس ال والثمن ديالها 70 درهم. عندنا البنات هاد البيجامه هادي الفوق ديالها 3 دي بلي فلور في الجناب او الوريدات دومي سيزون والسروال ديالها كيجي سامبل من الميديوم حتى الدوبل اكس ال، فيها الغوز فيها الفيق وفيها المختلطين والثمن ديالها 80 درهم. هذا البنات اخر موديل ب 80 درهم، جلابه ديال الخيط زويونه جبليه والثمن ديالها غير 80 درهم. فيها جوج ديال الالوان، فيها البوردو وفيها الزرق من 36 حتى ل 44 وغير 80 درهم وغنمشيو ل 100 درهم. دائما البنات 80 درهم. عندنا الكسيوات اللي كيجيو سامبل تري سامبل وزويونين. بالنسبه للطاي ميديوم دوبل ميديوم دوبل لا من الاتي الدوبل لارج والدوبل فوالا فيها جوج ديال لي طاي لارج اكس لارج ودوبل اكس لارج. فيها البوردو فيها البلو غوا وفيها الكوراي والثمن 80 درهم. لا ب 100 درهم اول موديل في 100. هادو اول موديل في 100 باردون. عندنا فيهم 6 الوان، هادو 3 الاولين كاين 3 ثانيين. ديال الالوان ديال هذا الموديل هذا المختدل النوار والمارون لا طاي ال اكس ال دوبل والثمن 80 درهم. وكاينين هاد الكسيوات هادو اللي كيجيو غزالين البنات وفيهم كميه محدوده، سواء البنات اللي دايرين الفوال الفولار ولا اللي ما دايرينش كتجي محترمه وزوينه. اصفر والبيض فيها المختدل فيها النوار فيها الفيولي وفيها المدادي ميديوم دوبل والثمن ديالها 100 درهم. عندنا البنات هاد الموديل ديال الصديفات كيفما كتشوفوا تودو ليه طلبو زوين من الميديوم حتى للدوبل اكس ال، الثمن ديالو 100 درهم. فيه الغوج فيه الزرق وفيه الفيولي. عندنا البنات هاد الموديل هذا الثمن ديالو 100 درهم، كيجي طويل بالسروال ديالو فيه البوردو فيه الكوراي فيه الموف فيه البلو مارين من ميديوم حتى للدوبل اكس ال. في 100 درهم بيجاما 3 بياس بالديباردور وبينوار والسروال كلها اصفر ميديوم دوبل فيها 3 الوان، فيها الغوز فيها النوار وفيها البوردو والثمن 100 درهم. هذا البنات هو لا مود ديال البيجامه هذا العام وفي طوندونس. السروال كيجي بحال البالما وكيجي لارج فيها الكوراي فيها الفير اللي كتشوفوا وفيها الموف وفيها 3 الالوان اخرين من الميديوم حتى للدوبل والثمن ديالها 120 درهم. والسروال ديالها ديال الخيط كيجي فيه اللون الديكرادي ديالو. الوغ البنات وصلنا لنهايه الفيديو. هذا اخر موديل او باردون اخر 3 الوان ديال الموديل قبل من هذا الموديل هذا. السروال ديالو بالما باقي فيه البريك والخضر والسيل. وكنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. خليتكم على خير البنات فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.